السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد لا فيديو هي لا سويت ديال لا فيديو اللي شفنا من قبل واللي شفنا فيها كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال الشراء ديال شي بقرة. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال الولادة، ايضا غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال البيع وكيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال الفقدان ديال شي بقرة. دونك نبداو بالولاده. باش نديروا لا ديكلاراسيون ديال الولاده عندنا طريقتين، اما كندوزو دونك دائما في لو موديول موفمون عندنا زوج ديال الطرق، اما كندوزو بهاد موفمون هنا او نيفو دي سيزي، دونك كنمشي للموفمون اونطري سورتي، كندير هاد زائد هادي باش نزيد واحد الولاده. دونك ها هي كتزاد لي اوتوماتيكمون في لا دات ديال اليوم، و اوتوماتيكمون لو تيب كياخذ ليا لو تيب ديال هذيك لو موفمون اللي كان عندي من قبل، مي انا كنموديفي على حساب داك لو موفمون اللي بغيت انا نديكلاري. دونك جوست هنايا جاني مطابقين، مي اشاك فوا il faut s'assurer، يعني خصنا نتاكدوا من هذا لو موفمون. خصني ندخل لو نيميرو ناسيونال ديال هذا لو نوفو ني. دونك انا غادي ندخل واحد لو نيميرو ناسيونال اللي هو فيكتيف ما كاينش، جوست ا تيتر ديكزامبل. دونك le numéro national, le numéro de travail toujours les 4 caractères اللي عندي في le numéro national. Il faut renseigner le sexe ديال هذا le nouveau-né, donc féminin automatiquement reproduction. Donc هادو هما les informations les خصنا pour le nouveau-né. Aussi il faut renseigner la race. Donc par exemple انا هي 66. هادشي فيما يخص لو نوفو ني اللي تزاد عندي. خصني ضروري عاوتاني ندخل لي زانفورماسيون كونسيرنون الام ديال هاد لو نوفو ني والاب ديالو. دونك بالنسبه للام اما كندخل لو نيميرو ناسيونال ولو نيميرو دو طرافاي اولا لو نو، ولا ندخلهم كلهم على حسب انا شنو عندي وشنو ممكن ندخل. باغ اكزومبل في هاد الحاله بالنسبه للام انا غادي ندخل لو نيميرو ناسيونال. مثلا بالنسبه للاب غادي ندخل لو نو. مثلا لا ديكلاراسيون دو بارونتير غنكوشي لي مناسبه ليا في هذه الحاله، باغ اكزومبل هي انسيميناسيون ارتيفيسيال. دونك هادشي هما لي زانفورماسيون كي كونسيرن لا جينيالوجي. كندخل اوسي لافورماسيون كونسيرنون لو روند فيلاج بور لا مير. باغ اكزومبل انا في هذه الحاله ديالي هو 4. دونك في حاله ما اي كان هاد لو نوفو ني غير تزاد ومات، يمكن ليا نديكلاغي لا نيسونس اي لا مور او ميم طون، وهادشي غير نكوشي هاد لا كاز مورني. دونك هو غادي ندير لا ديكلاراسيون ديال لا نيسونس ديال هاد لو نوفو ني، و او ميم طون غادي تجينيرا ليا واحد لا بيرت ديال هاد لو نوفو ني في لا ميم دات. دونك في هاد الحاله انا غادي كونسيديري بلي ما ماتش، دونك ما غاديش نكوشي مورني. خصني ندخل لي زانفورماسيون كونسيرنون لي كونديسيون دو نيسونس. دونك لا رومارك ديالي باغ اكزومبل هادو لي رومارك ديسپونيبل، الا لا رومارك ديالي ما كانتش ديسپونيبل عندي في لا ليست يمكن ليا ناجوتي هاد لا رومارك ديالي. دونك في كونديسيون دو نيسونس كان اجوتي لا رومارك ديالي، دونك لو تيب ديال لا رومارك اي لو نون ديالها. فوالا دونك هادشي كونسيرنون لي رومارك. كيخصني اوسي ندخل لو بوا دو نيسونس لو تور دو بواترين. بالنسبه لهاد لي زانفورماسيون الا كانوا ديسپونيبل كندخلهم، سينو في البارامتراج ديال لو دوسي ديالي كيمكن ليا نحط واحد لو بوا ديال لو نيسون لا نيسونس اللي كيكون عندي بوا بار ديفو كيطلع ليا اوتوماتيكمون. مثلا في هاد الحاله ديالي هو 43 كيلوغرام كطلع ليا اوتوماتيكمون. دونك هادو هما اهم المعلومات اللي خصني نعطيهم لو سيستيم ديالي باش نديكلاري الولاده. دونك اون فوا كندخل كاع لي زانفورماسيون كنكليكي هنايا باش ندير اونغيستري هاد الولاده. هذه الطريقه الاولى باش كنديكلاري لا نيسونس. الطريقه الثانيه هي كنمشي للفيش انيمال، كنختار الام اللي ولدات. مثلا كنمشي للايفينمون، هاد الام هنايا كنزيد ليفينمون ديال الولاده، كنمشي لهاد بلوس ولا هاد اجوتي باش كيتزاد ليا هاد الولاده. دونك باغ اكزومبل هنايا في لا دات دوجوردي كنختار انا الفيلاج، هاد الام راها ولدات. دونك هنا كنختار فيلاج. فوالا هذه هي الطريقه. فيك انا اختاريت نفس الام اللي كنا ديجا درنا لها دابا درنا لها لا ديكلاراسيون ديال لا نيسونس.
دونك ما كاينلاش نعاود ندخل هاد ليفينمون. فوالا هذا هو لا نيسونس اللي درنا لها يلاه دابا لا ديكلاراسيون. دونك في لا دات دوجوردي كاين ان فيلاج بور هاد لا مير، وهادو هما لي زانفورماسيون اللي دخلنا من لوطر كوتي بور لو نوفو ني كما كتشوفوا. دونك لو نيميرو ناسيونال، لو نيميرو دو ترافاي، لو سيكس، لا ديستيناسيون، لا راس اي توت لي زوتر انفورماسيون. حتى هنايا الا درنا حنا كنا اختارينا نديرو لا ديكلاراسيون ديال الولاده من هنايا، ممكن اننا نديرو نكوشي هاد مغني باش نعتبروكم مغني وتجينا ليا اوتوماتيكمون لا بيرت ديال هاد الانيمال. دونك هادو هما الطريقتين اللي ممكن ندير بهم لا ديكلاراسيون ديال واحد الولاده جديده. دابا غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال البيع عندي في اللوجيسيال. دونك بنفس الطريقه كاين عندي طريقتين باش ندير لا ديكلاراسيون ديال البيع. اما كنفوت من هنايا موفمون اونطري سورتي، ولا كنمشي لفيش انيمال كنختار الانيمال اللي بعتو. دونك هنايا كنمشي لونطري سورتي، كندير زائد، كيتزاد ليا اوتوماتيكمون في لا دات دوجوردي واحد الموفمون، كياخذ ليا اوتوماتيكمون الموفمون اللي قبله. مي انا غادي نختار في هذه الحاله البيع، يعني لا فونت، لو تيب هو فونت. كنختار هنا لانيمال اللي بعتو انايا، مثلا هذا هو الانيمال. سي بون كيطلعوا لي لي زانفورماسيون ديالو اوتوماتيكمون اون فوا كنختار لو نيميرو ناسيونال. هادو هما لي زانفورماسيون. دابا خاصني ندخل لي زانفورماسيون كونسيرنون شكون اللي شرا ليا، الكليان اللي شرا ليا هاد الانيمال. دونك كنسيليكسيوني لو كليون باغ اكزومبل. الا هاد لو كليون جامي تعاملت معاه، ما عمري بعت ليه ولا شريت من عنده، دونك يمكن ليا نزيدو عندي في لا ليست. دونك كنكليكي في دوك لي 3 بوين، كنجي هنا نكليكي في بلوس، كندخل لي زانفورماسيون كونسيرنون هاد لو كليون. بنفس الطريقه بور لو تيير ليفري، سوا كنسيليكسيوني شي واحد اللي عندي في لا ليست، الا ما كانش عندي في لا ليست كنكليكي هنايا باش ناجوتيه عندي. هنايا خصني ندير لا كرياسيون ديال لا فاكتور ديالي. دونك لا فاكتور ديالي لا دات دو سورتي ولا دات دو فاكتور كتاخذ لينا اوتوماتيكمون لا دات دوجوردي، كنمكن ليا نبدلها. لو نيميرو د لا فاكتور هو كيعطيني لو ديرنيي نيميرو، وعليه انا كناخذ يمكن ليا نسيزي لو نيميرو ديال سيت فوا سي ديال هاد لا فونت اليوم. لا دات دو ريغلومون اوتوماتيكمون كتاخذ ليا هي لا دات دو سورتي ولا لا دات دو فاكتور بلس واحد لو نومبر دو جور اللي انا كندخلو في البارامتراج ديال لو دوسي ديالي. في هذه الحاله انا دخلت لا دات دو ريغلومون هي لا دات دو فاكتور بلس 21 جور، مي سا ديبون دو l'éleveur. يمكن يدخل لا دات اللي كتناسبو، لو نومبر دو جور اللي كيناسبوه بالنسبه لا دات دو ريغلومون. كنختار الموداليتي دو فونت. لو كليون كيطلع ليا اوتوماتيكمون بويسك هنا ديجا درت لا سيليكسيون ديال لو كليون. هنا خصني ندير لو موديل ديال لا فاكتور. دونك هنايا لو موديل ديال لا فاكتور، هذا لو موديل كيناسب، خصو يكون مناسب مع هذا الانيمال. خصني اوسي ندير لو موديل ديال لو بون دون لي فون. سي بون اوكي. دونك دابا درت لا كرياسيون ديال لا فاكتور، عندي اوتوماتيكمون لو نيميرو د لا فاكتور. خصني اوسي ندخل لي زانفورماسيون كونسيرنون لو بوا. هاد لي زانفورماسيون باش يكون عندي باغ لا سويت تكون عندي لا فاكتور فيها كاع هاد لي زانفورماسيون، باغ اكزومبل لو بوا فيف، بوا كاركاس، بوا فاكتوري. دونك الا كانوا ديسپونيبل كندخلوهم عندنا. خصنا اوسي ندخلو لو بري باش تباعت باش يطلع لينا في لا فاكتور. باغ اكزومبل لا كوز، علاش بعنا حنا هاد لانيمال. remarque الا كانوا عندنا دي remarques concernant هاد لا كوز كندخلوا لو كلاسمون اي نوت دو غراس الى هاد لي زانفورماسيون كانوا عندنا باش من بعد بيان سور كيطلعوا لينا في لا فاكتور. دونك اون فوا كندخل كاع هاد لي زانفورماسيون كندير انغيستري باش نانغيستري هاد لا فونت. دونك سي بون. دابا هاد لا فونت ديال هاد الانيمال راه انغيستري عندي في لا باز. دونك هذه كانت هي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه هي لا فيش، كندوزو من لا فيش انيمال بحال كما شفنا بور لا ديكلاراسيون ديال واحد الولاده. عندنا طريقه ثالثه بالنسبه لا ديكلاراسيون ديال البيع، وهي لا ديكلاراسيون ديال لي فونت غروبي. يعني الا كنا بعنا بزاف ديال البقيرات او ميم طون ممكن اننا نديرو فونت غروبي وندوزو ندخلو كاع هذوك البقرات اللي بعناهم في هاد لا فونت غروبي.
دونك هادو هما الطرق 3 اللي ممكن ندخلوا بهم لا فونت ديالنا. دابا غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال لا بيرت. دونك بالنسبه لا بيرت دو ميم عندنا زوج طرق بحال الولاده، اما كندوزو من هنا ولا ندوزو من لافيش انيمال. حنا غادي نشوفوا هنا كيفاش نديروا لا ديكلاراسيون ديال لا بيرت. دائما في موفمون اونطري سورتي كندير بلس. دونك في لا دات دوجوردي بيان سور لا دات ممكن انني نبدلها، كنختار لو سكس ديال هاد الانيمال اللي انا بغيت نديكلاري ليه لا بيرت ديالو. par exemple غادي ناخذ دونك هذه هي لي زانفورماسيون ديال لا vache perdue اللي فقدناها. دونك هنا il faut sélectionner le tiers destinataire. هاد لي زانفورماسيون اللي ما كانش عندنا ممكن اننا نكريوه بهاد لي 3 بوين. par exemple le tiers destinataire, la cause par exemple. دونك هادو هما لي زانفورماسيون اللي خصنا ندخلوهم باش نديرو لا ديكلاراسيون ديال لا بيرت ونديرو انغيستري. سي بون. دونك هادو هما اهم الاحداث اللي ممكن نحتاجوهم باش نديرو لا كرياسيون ديال لو باركور ديال الشيفاج. دونك شفنا كيفاش نديرو لا ديكلاراسيون ديال لاشا، لا ديكلاراسيون ديال الولاده، لا ديكلاراسيون ديال لا بيرت. دونك حنا هنايا في هاد لي 3 ايفينمون كنا خدمنا على لا ميم فاش. دونك باغ اكزومبل باش نشوفوا هاد الاحداث مثلا بوغ هاد لا فاش درنا لها الشراء، الولاده، ودرنا لا بيرت. دونك غادي نشوفوا مثلا هذه هي البقره اللي كنا درنا لها لاشا، درنا ليها لا نيسونس، درنا ليها لا بيرت. دونك فوالا عندنا هما لي زيفينمون ديالنا. ها هي لا سانتيز ديال هاد البقره ديالنا. دونك عندنا كاع لي زانفورماسيون كونسيرنون هاد البقره. دونك هادشي فيما يخص لا ديكلاراسيون ديال لي زيفينمون انديسبونسابل. دونك نخليكم على خير. الا احتاجيتوا اي حاجه ممكن عندكم لو نيميرو التليفون ديال لو سيبور، ممكن انكم تعيطوا لينا. خليتكم على خير وحتى الفيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم.